وكان من دعائه عليه السلام عند الاستسقاء بعد الجد: اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أسقنا الغيث وانشر علينا رحمتك بغيثك المهدق من السحاب المنساق لنبات أرضك المنق في جميع الآفاق. وامنن على عبادك بإيناع الثمرة وأحيي بلادك ببلوغ الزهرة وأشهد ملائكتك الكرام السفرة بسقي منك نافع دائم الغزر واسع الدرر وابل سريع عاجل تحيي به ما قد مات وترد به ما قد فات وتخرج به ما هو آت وتوسع به في الأقوات سحابا متراكما هنيئا مريئا طبقا مجلجلا غير ملف وادقو ولا خلب برق. اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريعا ممرعا عريضا واسعا غزيرا ترد به النهيض وتجبر به المهيض. اللهم اسقنا سقيا تسيل منه الضراب وتملأ منه الجباب وتفجر به الأنهار وتنبت به الأشجار وترخص به الأسعار في جميع الإمصار وتنعش به البهائم والخلق وتكمل لنا به طيبات الرزق وتنبت لنا به الزرع وتدر به الضار
وتزيدنا به قوة إلى قوتنا. اللهم لا تجعل ظله علينا سموما، ولا تجعل برده علينا حسوما، ولا تجعل صوبه علينا رجوما، ولا تجعل ماءه علينا أجاجا. اللهم صل على محمد وآل محمد، وارزقنا من بركات السماوات والأرض، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين.